البيزات البيزات. يقصون علينا ويقولون لنا الفلوس وسخ دنيا، اللي قال هالكلمة يجيبوها أعطيها طراق. كلام فقارة. في أحلى إنك تنام ما عليك ديون، ولا تحاتي إيجار ولا فواتير ولا حد يحاكيك، وين ما تبي تروح وتلبس وتسافر وماركات. الله يا حلات الفلوس. اليوم مسوي مفاجأة حق إخواني بعد 6 شهور ما شفتهم، يا بعد عمري يا إخواني. مروح حتى بعد فلوس ستايلك تبن مو راضي يتعدل. شنو هذا؟ شنو هال look؟ الحقوني look صلوح، الحقوني قسم بالله حبيت. الكبوس بياخذ منك حتى. ما لك شغل فيها ذاك، شو تبي فيه؟ ايش رايك في كشختي؟ بيبسي. شنو هذا اللي مسويته؟ لا الاميرة ميرندا. ميرندا شعرك. اقول لك ما خليت شيء في خاطري، قطعت الماركات. كفو عليك. قطعت شيء انت قطيع، ما خليت في شيء ان اي شيء كله طلبته. هذا كان حلمك وتحقق الحمد لله. والله. انا ما خليت شيء، شريت كل شيء، كل الماركات، قطعت بريمارك، ما خليت شيء. وي بختك. كل شيء شريت من بريمارك، كل شيء، كل شيء. هذه شفتيها؟ ثنتين قاعد امشي، ثنتين، وناس استانست والامور طيبة. الله يا الفلوس. شنو هالفلوس هذه؟ تخلي البني ادم سعيد، يستانس، ترز البني ادم. اي اطلب اكل زيادة ما يفرق معاي، مو هذا بكم؟ ليش المحل يمك كذي؟ ما يصير. اكل. تذكر ايام ال economy وال upgrade، الحين طيارات خاصة. اي نعم، طيارات خاصة، كل ما يقعد قدامي ينزل كرسي يستعبط، لا طيارات خاصة. وكل المشاهير ربعنا. ايه كفو عليك، كفو عليك، هذا اللي نبيه صار الحمد لله. انت اقول لك زودت شوق؟ ويع. قلت لك ويع، تشبه موروكو. ويع. شكلها انمي، ما احب الانمي. لا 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 لا، ما اتزوج انا. ايش لي بالزواج؟ انا اذا بتزوج يا اتزوج وحده جيكره يا ما اتزوج. جيكره باكر اذا بخون تساعدني، غيره ما عندي انا. ماكو زواج، ما بتزوج. ما قلت لك؟ شنو؟ ثنيان اخوي. ايش فيه؟ والله صدمني. لا تخيل دز لي من 3 اشهر. ايه قاعد يكمل دراسته بامريكا. لا. والله يقول لي بالواتساب صدمني. قلت له انت ثنيان؟ قال ايه. الغبي؟ ايه الغبي، الخبل. راح امريكا ودرس لغة وعنده ربع يقول وعنده business بامريكا. يتكلم بلبل الحين. اقول لك يعني صدمني انجليزي. شنو ذاك تليفون ولا داش؟ منو هذا؟ منو انت؟ انت ما يعرف انا ميدو. منو انت؟ انا باتمان. باتمان شنو؟ باتمان رمضان. منو انت منو؟ انا ثنيان تيو. اخونا ثنيان. Brother. Hi, how are you? Fine. هذا الجوكر ها؟ ثنيان. ايه من بلشتي. من 6 اشهر ذاك الموضوع. ها يا حبيبي. بعدين انا 6 اشهر ايه عرفت شنو طلع بلشتي. بلشتي يعني كويتي هليجي. شوف هليجي. بعد 6 اشهر قالوا لي انا. ما عليه ما تكبر جنسي. وين الانجليزي اللي تعلمته؟ مو قلت انا رحت درست لغة؟ ايه ايه ايه. زوع زوع. ايه زوع. You want English? Come on nigga. لا. هذا قاعد يسب غبي، ما يصير هذا عنصرية. انت مو قلت لي انا قبل 3 اشهر انك انت كملت دراستك لغة انجليزية؟ Yes. اوه وين قول انجليزي؟ شنو صار معك هناك؟ قول بالانجليزي. انا روح اسافر برا. وين الانجليزي؟ انا في هناك شغل. هذا سواق طلبات. وين الانجليزي اللي تعلمته؟ ما يعرف عربيك، ما يعرف. شنو يعرف؟ انا في شغل، انا سافر. انت مو تعلمت انجليزي؟ انا كلمت قلقليزي قلبك. مو قلقليزي، انجليزي. انت مو قلت، انت مو يقول يا الله طاش قاعد اتكلم انا. انت مو قلت انا تعلمت انجليزي بامريكا؟ اعرف انجليزي، ايه برضو انجليزي. مو برضو، شوف هذه كل مكان قاعد تقولها. انجليزي بامريكا. قول لي قصتك، انت اعطيناك نصيبك، هذه مليونين، انا مليونين، انت مليونين، where you go مليونين؟ انا شيل 2000 مليون. شيل انا. انت حلاق. آه. قول لي الموضوع شنو؟ انا يشتري هذا بدله. ايه. هذا بدله اصلي. هذا حول من الهند لطهران. هذا بدله اصلي. خلص، هذه بكم هذه؟ هذا بدله مليون نص. مليون نص هذه؟ مليون نص. كم؟ باقي نص. وهذه؟ مليون نص. وكم باقي؟ نص. انا يشتري هذا نص مليون. انا يشتري هذا سيكل، هذا مال باتمان هذا. إيه. هذا يصير سيكل، يصير سياره. هذا شنو، سكوتر ولا شنو هذا؟ يصير سكوتر، ايه. ايه. انا يشتري على تذاكر نيويورك business دايرات عليك حسبه. فلوس كله خلاص، والله خلاص. وين ربعك اللي قلت لي انا بلشت مشروع معاهم؟ منو؟ فلوس خلاص. انا نروح هذا داخل نيويورك. ايش سويت؟ انا نصير homeless. بال Times Square؟ اي، Times Square هذا. مو قوير، مو قوير، كمل. انا صديق هذا مالانا، صديق ما يشوفه فينا، صديق مالانا هالك. ايه. سوبرمان. حلو. سبايدر مان. حلو. طبيب اسنان. يا الله. هذا منو؟ افسخ القناع، خليني اتاكد بس. هو ليش باتمان لابس قحفيه؟ باتمان في اسلام، ما ينسى دينك. لا، على على وجهك، امشي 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 على وين، ترى الجن في خير. هذا غبي ولا راح يتطور. انزل خلينا نتكلم. اه. انزل خلينا نتكلم. يبي ينزل طبيعي ولا يبي قوة خارق؟ انزل قوة خارق. اكيد قوة خارق؟ ايه، بشوف انا. ما يخوف؟ لا بحد. انت ما يخوف؟ ما يخوف. انت يدز معاش حق اهل؟ ما في حد موت هنا؟ سوي قوة خارق. يبي قوة خارق؟ اي سوي، يلا. تماسك ها؟ اي تماسك انا، يلا. باتمان ليش عنده كرش؟ ليش عنده كرش باتمان؟ انا ايش، انا في غداني يجي. ما تغدي وياي وما كان عنده. هذا six pack. هذا six pack؟ هذا hand bag. ايوه. متى يسوي حركه خارق؟ انت ينطر علي. ايه، كل الناس ينطر، كل الناس ينطر، ينطر حركه خارق مال انت. يبي يشوف شنو حركه خارق انت يسوي في ربع متر. 30 سم انا مو ربع. يا بسم الله، والله بالله توكلت. الله الحافظ. انتوا قاعد تساعدون على الاخبار. هذا لا تصفقوا له خبل. انا فوق ولا يجي تحت؟ لا فوق انت. انت حيل فوق، انت حيل فوق. شلون انا موت؟ اي فوق. فوق انت فوق. ولا راح ينزل تحت. يعني ان شاء الله دائما فوق. بس لا فوق تعتبر دعوه زينه، تحت يا رب. الحمد لله. شوف هذا عباتك ستر. عباتك ستر حق المرة، الحرمة. انت مرة؟ الله يعني ما ادري شنو الدعوه اللي تناسبك. مينون هذا ولا شو؟ ليش تعض؟ طب ما يجي تهويل؟ باتمان ما يحول هذاك دراكولا يا الغبي، ماخذ شخصيه ما تعرف شو تسوي. ما علي، قط سليمه. اذلف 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 اذلف. خلص فلوسه، انا خلصت فلوسي وانت خلصت فلوسك. العوض عند مساعد. مساعد عنده 20 مليون قال بيستثمرهم، راح كولومبيا، راح اسبانيا، راح كل مكان. ان شاء الله. Soy el fuego que arde tu piel. ايوه عليك. El agua que اوه بايرن ميونخ. اوه ريال مدريد. أوه. برشلونه. قاعد يقول انديه. منو هذا؟ هذا مو امير الوقت؟ اوه مانشستر سيتي. قاعد يقول لحظه، هذا مو انجليزي. City Center. هذا اخوي مساعد يتكلم انجليزي بس للحين قاعد يبلش بنديه، ما قال ولا جمله. شنو بعد عندك؟ اوه شنو هذه يعني؟ شنو السي؟ ماكو كلام انجليزي. ايه اوه ايه Fridays. اوه Fridays ماكدونالدز. تعرف هذا مينو؟ منو هذا؟ هذا اخوي help مساعد. مساعد. اذلف منك. لا لا، احلبك الحين، اذلف منك. بس ما شاء الله كاشخ. شنو هذا؟ شنو هذا ال style؟ انت جيت لنا قحفيه وقاعد الحين شوف style ك. شوف لابس خريطة العالم. كلك دول لابس. شنو هذول كلهم؟ شنو هذا وين؟ ايش؟ هذه اللي زرتهم ووقعت معاهم الصفقات. الله عليك، الله عليك. وين؟ شنو هذا؟ زرع شعر؟ عندك 6 اشهر زرع شعر، فيك؟ برج. فيك. واقف صوب روسيا. اذلف اذلف. ساعد. نعم. شلون ما مداك زرعت شعر؟ زرعت شعر وزرعت اسنان بعد زرع. وزرعت tomato. لحظة لحظه، والله مصدقك انت؟ إيه. زين اسمع يا اخوي، ترى احنا على الله ثم عليك. الحين عاد شنو؟ انت قلت بتكبر المشاريع. صح. كبرتها ولا ما كبرتها؟ بصراحة كبرت المشاريع. شلون كبرت؟ وزدت الخير. شلون شلون؟ كبرت المشاريع؟ شلون كبرت؟ اعطيتهم اكل وماء. ايه ايه، مو دياي، مشاريع. شلون إيه كبرت؟ بصراحة زادت الثروة والمبلغ تضاعف، لكن في أوروبا هناك أعوذ بالله الطمع عندهم والجشع. زين. إيه. احجزوا على الفلوس، قالوا هذه غسيل اموال يا جماعه، فلوسي ورثي انا واخواني. لا لا لا، يبون عارف شافوني عربي مسكين مسلم لحظة لحظه، عربي. فقير. لحظة لحظه، فلوسنا وين؟ صادروهم، بس انا وراهم، والحق ما يضيع حق وراهم. اسكت. طالب. اسكت مطالب، اسكت. انت تتكلم عن 20 مليون الحين مو موجودين؟ اي والله راح. هذا من صجه؟ صدق هذا طير فلوسنا كلهم. فلوسنا كلها راحوا. راحت الفلوس 20 كلها. مليون دينار احجزوهم يقول. بيت تدري لو يدي يسمع هالحشيش يصير فيه؟ يقوم من الموت وينجلط ويموت مرة ثانية. وين الفلوس؟ السلام عليكم. وعليكم السلام. أنا وين كلمة فلوسنا يا 6 أشهر. حبيبي؟ يبا ترجع الفلوس يا جماعه، ترجع الفلوس. حاجيك. نعم. شفت اللي انا سمعته؟ انا ما احب شغلات رعب، عشان كذي وخروني. واحد لابس يدي وياي. حبيبي. يدي شكله. فيك تخافوا معاك سبايدر مان؟ حبيبي انت من الخوف ضيعت الشخصيه. اسمع، شلون اتاكد اذا يدي ولا لا؟ دق عليه، اذا رن هو عايش، مغلق لا متوفي. ايش الفكرة هذه؟ انا حبيت الثقة مو الفكره. سبقتني بالفكره. ها شو يقول؟ خيرت. الو. الو. هلا يا صلاح. ميت؟ لا ماني بميت يا ابوك. يقول ماني بميت يا ابوك، كلام كويتي قديم. يعني قديم. ماني بميت يا يا ابوك. ابوك. انا اعرف اذا يدي ولا لا. شلون تعرف؟ الو. هلا يا ثنيان. هلا، طيب الله ثراك. ميت لا. اشوف انا اعرف. الو. ها مساعد، ايش تبي؟ هلا يدي. ها. يدي عطني اقرب ميت يمك. مصدقين يا ابوك، كلميهم. Hi, comment allez-vous؟ يدنا مدفونة يمه فلبينيه. كذاب. ويقول لا ما اندفن الا بين امي وابوي بين الفلبينيات. هذه اخر سفرات البتايا. لحظة لحظه، خل نتاكد، خل نتاكد. دق على فيديو، خلينا نشوف، دق على. انت وقتك. لا يبا فيديو، يدك مفسخ فيديو، ايش تبي فيه؟ وهو بدشداشه، اعوذ بالله. زين اصبر اصبر، خلينا نتاكد الحين. اي فلبينيه تحكي عنها؟ فلبينيه بتاي تايلاند هناك. يلا ما. الو. Susu؟ هلا ابوي. Hi Susu. من معي؟ في أحد ثاني يقول لك سوسو؟ بابا. Hi بابا. شوق؟ إيه أنا شوق. انت عايشه؟ إيه عايشة. انت شوق ولا عايشه؟ وايد بنات اتكلم انا، اي واحدة هذه؟ أوه يدي تفاهم معاهم. شوق. اقول سد التليفون، تعال حاجني. ابوها ابوها ابوها. الو سامر، في جتها انا. عطني عشان نضبط اكثر. يلا يا بنات ناموا ناموا. ها صوت ريال. ابوهم دش عليه. ايوه عليك، ايوه. بس لحظة كابتن، وقف الخشبة اللي قاعد تستخدمها. نبي نعرف الحين هذا يدي ولا خلصتوا مسخرة؟ قاعد يلا يكلمني. تعالوا. إي والله هذا هو. يا جماعة هذا نفس عقاله يضحك. انا تعال. والله خايف انا ما راح اقدر ابطل عيني، بغمضها. اذا وصلت قول لي شباب. حاجيك وانت رايح على يسارك في بصمه، بصم وامشي. وينه؟ وينه؟ كسرت رقبته؟ زهير؟ اسف. هذا وزهير. اسف اسف. هذا من الزبير. يدي. اي يدك. انت عايش؟ اي عايش. شلون قدرت تمشي علينا كل هالقصة؟ بس ها ابيكم تكونون معاي خطوة بخطوة. احنا معاك باللي تبيه يا يدي. الموت. الموت؟ موتي هو اللي راح يكشف اللي بداخلهم. بعد عمر طويل يدي، أنا مو فاهمة أنت إيش تقصد؟ حيله اتجنب فيها جريمتهم، واللي بيخليهم يقتنعون في موتي انت يا شوق. يدي يدي يباه مات مات صدق مات؟ ما قدرتوا تاخذون منه تبونه الا بهالطريقة؟ ها؟ وصلت فيكم المواصيل انكم ترتكبون جريمة بيدكم؟ انتو شنو؟ يا خسارة تربيتك فيهم يا يدي. وانتي دورك يا بنيتي يا ابرار تثبتين اللي سووه. اليوم الريايل جزاهم الله خير دفنوا. والحلال شلون ناخذه؟ كلها أيام وكل واحد ياخذ ورثة ونصيبه. ابيهم ياخذون جزء بسيط من فلوسهم اللي انا وصي عليها من بعد وفاة ابوهم، وبشوف ايش بيسوون فيها. وبعد ما يتأكدون اني مت تسلمونهم هالوصية. حلو جوك. حلو حلو. كذي نظامكم ها؟ إيه. لحظة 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 لحظة. آه. لحظة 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 لحظة. أنا لحظة شوي. امسك امسك امسك، خل عندك. يا خبل مو وقتك. أنا ما أشرح عليك يدي، خليك أنت. أنا أشرح على Lion King حبيبي. أنا كف على وجهك. أنا أخوك، أنا أبو دارك، ما استحي على وجهك. تقصين علي؟ تقولي لي شريتي من شيئا؟ ليش تكذبين؟ يلا من هناك يلا. خليك انتي. بابا انا اللي ما كنت اشوف بعيني الا شوق، يقولوا لي بنت اقول شوق، يقولوا لي زواج اقول شوق، ما احب البنات، البنات يروحون يمين، انا اروح يمين، انا ما كنت، انا ما غلطت في حياتي، احبك انتي، اقول Morocco، اقول انمي، انا تقصين علي؟ أنت كذاب على فكرة، وأنا ما أشترك معاك بجريمة. ما تشتركين بجريمة، تشتركين بنادي عادي، جريمة ما تشتركين. الحين اللي يقول مو راضي يقتنعون يصدقون. خلاص خلاص بسك بكي، غرقت الهند وخر. هم مو ناقصين سيول بس خلاص. الحين ما تقولون لي انتوا وياه الفلوس اللي ذبحتوا عمركم علشانها ايش سويتوا فيها؟ شريت فيها سكنات Fortnite. والله مالك عليك. وانت يا مساعد؟ انا صراحة حاولت واستثمرتهم وزاد المبلغ، لكن بعدين راحوا فجاة، راحوا. الظاهر فلوسك حرام. اوه تعال تعال. لا لا، الاجابة النهائية حرام. تعال حبيبي، فلوسها تعال. حرام. ايش فيك؟ فلوسي انا اللي حرام. فسفستوا الحلال وتقول فلوسي حرام، يعني الحلال كله راح. والله ما اقول الا يا خسارة تربيتي فيكم يا عيال. اي والله يا خسارة تربيتي فيكم. يقولون قبل الفلوس تغير النفوس، وانتم الفلوس مو بس غيرت نفوسكم، لا لا خلتها شينة ودرة. وصلت فيكم المواصيل تخلصون مني أنا يا يدكم علشان الفلوس. والله بالله إن الشياب والعيايز في البيت هم بركة البيت، لي راحوا راحت معاهم البركة. تبون تذبحوني عشان الفلوس؟ انتوا على بالكم فلوسكم وفلوس ابوكم، انا باكلها عليكم حشا والله برقبتي. ابوكم الله يرحمه كان يقول هذا الحلال كله حلال عيالي، حلالهم دلالهم، لكنه ما كان يدري ان حلالهم يكون السبب في هلاكهم.